ممكن تحكي لي انا شو استفدت؟ ارجوك تكفى تكفى احكي لي انا شو استفدت. طول بالك طول بالك، ما هيني قاعد عم بحاول اشرح لك. ما في اشي تشرحه ولا اشي حتحكيه حقتنع فيه. احكي انا غبي وخلص. انت غبي وخلص. انت غبي وخلص. وحدوا الله يا جماعة الخير، شو في؟ شو صاير؟ يا زلمة بعثت رسالة لشخص بالغلط. طيب يا سيدي امسح الرسالة قبل ما يقراها. يا عمي مسحتها مسحتها. طيب هيها محلولة يا زلمة، خوفني. المشكلة انه بحكي له انه انا مسحت الرسالة، ليه؟ كيف يعني؟ يعني بكتب له تم حذف هذه الرسالة، هيك بكتب له. طب انا شو استفدت؟ هاي سياستنا، احنا هيك بنشتغل يا عمي. هاي مش سياسة، هاي تياسة. انت شو مأثر عليك انا احكي له ولا لا؟ لانه هسه حيسألني شو بعثت وحضطر اكذب عليه. ايش احكي؟ شو مسحت؟ ايش مسحت؟ مين عمك؟ انت بتحكي معي؟ شو في؟ شو بصير؟ لا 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 خلص خلص، انت عمي، انت عم. بسم الله الرحمن الرحيم، وين راح؟ ايش هو؟ قصدي بالناقص منه كان ماخذ مساحة وثقيل دم يا زلمة.